السلام عليكم خوتنا من حداده لحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كيما عودناكم واش كاين جديد رانا نحط لكم. اليوم عندنا arrivage كوفيرطا الهبوب وشبوب خوتنا، الهبوب وشبوب. هذه تاع 60,000 خوتنا، نبداو بهذه تاع 60,000، راهي كاينه disponible. خير كبير خوتنا، خير كبير، شو الله يبارك ما شاء الله، قوة قوة الله يبارك في ال deux places. 60,000 والحلوز، les couleurs كاين والكميه ما شاء الله كذلك خوتنا، باذن الله قاع تتفاو. هاي عندك 60,000 deux places هايلة، والالوان ما شاء الله، الالوان الله يبارك ما شاء الله. روحوا للمحل خوتنا وخيروا على رواحكم، رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي الجواجلات داخل marché نور، داخل سوق النور. هاي الله يبارك ما شاء الله، قلنا 60. عندنا اليوم جديد خوتنا، عندنا جديد ما شاء الله. بارطاجيو ال live ال maximum خوتنا، بارك الله فيكم. واللي تبارطاجي toujours نجبدوها ونعطوا لها un cadeau خوتنا. هاهي ما شاء الله، شو الله يبارك. هذه خطره نجبدوا ثلاثة فائزين حسين، هذه خطره ثلاثة فائزين خوتنا، هذه خطره ثلاثة فائزين يدوا كاع كوفيرطا من هذه يا حسين باذن الرحمن. مرحبا بكم خوتنا، نحبكم في الله. رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي جواجله داخل marché نور، داخل سوق النور. هاي 60,000. زيد واش عندنا حسين؟ كاين جديد خوتنا، بارطاجيو ال live ال maximum باش يلحق كامل les clients تاعنا. بارك الله فيكم خوتنا، بارك الله فيكم. هذا ال plaid حسين، عندنا ال plaid خوتنا، ال plaid كيما عودناكم غير يخلص نحطو منه. ها والله يبارك. شحال درنا له حسين؟ 130 خوتنا، 130 mille. الله يبارك ما شاء الله. tissu هبال خوتنا، هذا tissu شباب بزاف. اروحوا المحل وخيروا ال couleur اللي يعجبكم، اللي يطيح مع les fauteuils مع لولي كفاية منايا. ها ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. قال les couleurs كاين. عندنا الكوفيرطه هذه يا خوتنا في الخشين، عندنا كوفيرطه في الخشين هايلة. هذه زوج ب4.5 حسين، هذه 450 بالزوج خوتنا، هذه زوج 450، 230 la pièce تاع deux places، خشينه محفره، الهبوب وشبوب ما شاء الله، شو الله يبارك. ها و les designs يتبدلوا، les motifs فيها و les designs يتبدلوا خوتنا. مرحبا بكم. هاي نشكركم كامل اللي جيتونا بقوة اليوم خوتنا، جيتونا بقوة، نشكركم كامل ونحييكم كامل. مرحبا بكم خوتنا، واللي ما جيتوش مرحبا بكم ونحييكم كذلك. هاي 230 خوتنا، الالوان كاين، الالوان كاين، الباش تاعها الهبوب وشبوب خوتنا. هاي شو الله يبارك ما شاء الله، سلعه لوز خوتنا، سلعه لوز. هاي تحياتنا، تحياتنا لكم من المديه خوتنا، من المديه نحييكم كامل. مرحبا بكم اخواننا في المديه، مرحبا بكم ناس Alger، ناس بليده، مرحبا بكم من حداده لحداده. واش عندنا فما حسين؟ هذيك خشينه، ها دير لي تسعة، جبدها لهنا، جبدها تكيها لهنا. عندنا هذه كوفيرطه خوتنا تاع 3 ورطل، اي تخلص في المحل هذه خوتنا، راهي تخلص الله يبارك ما شاء الله. هذه عجبتكم بزاف، فيها 3 ورطل، 42 على 62 في الكبير. شحال درنا لها حسين؟ 390. les couleurs عراسي خوتنا، les couleurs عراسي ما شاء الله. مطلع 90 متر 90 متر باذن الله. الاثنين ثلاثة يكون كاينه arrivage تاع مطلع. الباج رويش. الباج الموف، هذيك الموف غير تجبدها، هذيك يحبوها ال mauve، couleur mauve مفقودة مفقودة. شو الله يبارك ما شاء الله، ما بانت موف ما بانت gris، شو الله يبارك. لوز خوتنا، لوز هذه لوز. مرحبا بكم خوتنا. الباج تاعها وال bleu، وال bleu اخذتنا هذه الرويشه خوتنا. الكوفيرطه تاع الدونتيل اليوم خلاص كاع راهي عاودت دخلت بقوة الله يبارك. les trois couleurs تاعها disponibles، les couleurs تاعها disponibles. drap وزوج مخايد، كوفيرطه وزوج مخايد بالدونتيل حسين. شحال درنا لها؟ 770، 770,000 خوتنا، 770. les couleurs تاعها كاع disponibles. نروحوا منا حسين. كاين اللوز، كاين خاوتنا، كاين اللوز. مرحبا بكم خاوتنا. تاع 25 للزوج. مخايد تاع 25 للزوج خاوتنا كاين. بالضفيره اللي يحبوها رويشه. هذه تاع la guêpière، هاي الله يبارك ما شاء الله، كي تعمر تجي مفخفخه، الله يبارك ما شاء الله. زوج ب 25. زوج ب 25 هذايا. بلاصة ونص. une place et demie disponible خاوتنا. هذا deux coussins. une place et demie disponible. شحال درنا له؟ 220. 220 mille. هذا حسين. اوسكار. هذا كاين منه. هذا في الخشين خاوتنا، شحال درنا له؟ 330. 330 mille خاوتنا، راهو disponible كاين في المحل، les couleurs كاين. كاين ال rose. كاين ال rose كذلك. تاع 810. تاع 310. كاين. راهو كاين منه خير كبير خاوتنا، هذا خير كبير. زيدوا طلعوا لنا ال live، بارك الله فيكم خاوتنا. خاوتنا la déco في الفلورا، الله يبارك. هذا يا حسين هذا الشمع، شمع شباب بزاف ما شاء الله. ها شحال درنا له هذا حسين؟ 386 حسين، 380. هذا فلورا double face خاوتنا، 3 pièces. شحال درنا له؟ 460. 460 في حاجة الهبوب خاوتنا، هذه قوة الله يبارك. عندنا هذايا، عندنا هذا الطومو 330، وعندنا l'imprimé خاوتنا 280، او disponible les couleurs تاعو، الله يبارك ما شاء الله. 280. زيد sortie de bain خاوتنا. homme ou femme 16 pièces. homme ou femme 16 pièces. شحال درنا له؟ 750. 750 الف خاوتنا، 7500. ال couette هذه 490، كاينه الالوان منها، كاينه منها. زيد واش كاين حسين؟ هذه تاع 2800 خاوتنا. couverture راه كاينه، مازال كاين جديد. ما شاء الله بارك الله فيكم. بريقله هذه رويشه خوتنا. الكوفيرطه هذه فيها زوج ورطل خوتنا باش نتفاهموا، فيها زوج كيلو ورطل. شحال درنا لها حسين؟ 280 خوتنا. هذه 280 تتشبه الاخرى، واش هنيك فيها زوج ورطل. ligne تاعها دخلت. نروحوا للريشه دوكا حسين، هايك الريشة هذه les couleurs تاعها كامل كاينين، les couleurs تاعها كامل كاينين disponible. روحوا للمحل خاوتنا، خيروا في غروضكم ماشي مشكل كاع. ها رانا في البليده ولادي يعيش حي الجواجله داخل marché نور. بليده ولادي يعيش حي الجواجله داخل marché نور خاوتنا. هاي تاع الريشة خاوتنا، هذه demandيتو عليها بزاف وغابت بزاف حسين، هي ثان غابت ثانيك بزاف. هاي الريشة محبوبه الجماهير راهي disponible في المحل، شو الله يبارك ما شاء الله. في ال deux places حاجة la haute qualité tissu قوة. شحال درنا لها حسين؟ 4 ب 500، 4 5000 دينار خاوتنا، 4 ب 500. les couleurs تاعها كاينين خاوتنا، les couleurs disponibles، ال vert ال marron grenat كذايا منايا في الموف. يا ودي هبال خاوتنا، ما كاش كيما تجو تمسوا تمس ال tissu واللي يعجبكم تدوها خاوتنا، مرحبا بكم. ها ما روح حليناها. حبوا ال vert فرفوري راهو مكلاسي 2023، راهو ال vert. لا عام ال vert، عام ال vert سنة. مرحبا بكم. ها هذه تاع livraison، مرحبا بكم خاوتنا. التوصيل خاوتنا 58 ولاية، التوصيل خاوتنا 58 ولاية. la commande تكون عبر الفيسبوك خاوتنا، عبر الفيسبوك. الشوره تاع 850 في ال marron. واحدة دقيقة كملي ال live معانا، دوك نطلعوا لكم كاع واش كاين شوره، دوك نطلعوا لكم كاع واش كاين شوره. مرحبا بكم خاوت، كاين جديد خاوتنا، صبروا معانا ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم. هذا واش كاين باذن الله، نكونوا خفاف عليكم ما شاء الله تبارك الرحمن. عندنا قناة يوتيوب خاوتنا، اشتركوا في القناة تاع اليوتيوب، دعمونا في اليوتيوب خاوتنا، رانا ديما نحطوا جديد. مرحبا بكم خاوتنا، les commentaires تاعكم كاع نقراوهم باذن الله، كاع نقراوهم. couette تاع زوج بلايص كاين دوك نطلعوا لكم. ورينا ال tapis تاع الصالون، كاين tapis تاع الصالون دوك كاين جديد. هذه رويشه. 150. هاي تاع 150 الف خاوتنا، تاع 150 في ال Versace، la finition خاوتنا هبال، la finition تاعها هاي صاير داير بالحاشيه كفاية منايا. هاهي ثاني تاع البيسكلات بالوريده كفاية منايا، هايله. مازالوا les motifs فيها خاوتنا. خوتنا ال coffret تاع une place et demie. دخلوا كاع الالوان. الله يبارك، ما شاء الله، دخل arrivage ما شاء الله، شو الله يبارك، سلعه loose خوتنا، سلعه loose باذن الرحمن. شو الله يبارك، خشينه هذه خوتنا، خشينه و une place et demie خوتنا، une place et demie، 140 ورحي اللوز، 140 mille ورحي اللوز خوتنا، 140 فقط، 140 فقط خوتنا. هاي ال bleu كاين، اللي يحوس pour fillette كاين، اللي يحوس تاع هاي كابوتشينو كاينه، ال gris كاينه، ال rose كاينه، bleu كاين، خير كبير خوتنا تاع les couleurs. مرحبا بكم خوتنا. دخل tapis جديد خوتنا، دخل tapis la nouvelle gamme خوتنا. ال métrage حسين؟ 2 متر على 50. خوتنا 2 متر على 1 متر 50، 2 متر 1 متر 50، 3 D كفاية منايا antidérapant ما شاء الله. شحال درنا له حسين؟ 220 mille خوتنا، 220. هذا جديد لا. 220 mille خوتنا، 220. شو الوريقه شحال شباب، الله يبارك. ها هذا sans défaut حسين، loose هذا. شو الله يبارك، تقول كادر هذايا حسين ولا غير تحسب كادر هذايا، ما شاء الله. هاي الفيرساتشي في ال marbré خوتنا، شو الله يبارك، les couleurs، شو الله يبارك، ما شاء الله، loose خوتنا، بضاعة loose والسومه imbattable خوتنا، السومه ما شاء الله imbattable خوتنا. زيد ها مازالوا الالوان خوتنا، اروحوا المحل وشوفوا البضاعة خوتنا. كوفيرطا في ال uni خوتنا، خشينه ما شاء الله، sans emballage 280، 280 الف خوتنا. les couleurs crevette، ال marron، grenat وال gris، marron cappuccino خوتنا، وال crevette وال grenat وال rouge وال gris. هذا واش تكونوا كاع بلا مخايد. كاع بلا مخايد. كاع بلا مخايد. ريقلو حسين ريقلو. 100 خوتنا، couvre-lit بلا مخده 100,000 في المطرح في الخشين خوتنا، هذا بلا مخده 100,000 خوتنا. شو الله يبارك، double face حاجة هبال. المهم خير من الدرا حسين، ها خير من الدرا خوتنا. الشوره تاع 280,000، هاي الكمية اللي باقية، ال gris تاعها كاين تاع 280، ال gris تاعها كاين. هذا واش تاع 50 واش؟ خوتنا drap وزوج مخايد، arrivage الاخير خوتنا، arrivage الاخير. هاي الكمية ما شاء الله 50 ورحي اللوز، 50 mille ورحي اللوز. الله يبارك ما شاء الله. نروحوا للهيها خوتنا، les embrasses 30,000 للزوج راهم كاينين، 30,000 للزوج راهم disponibles. مرحبا بكم خوتنا. les housses بلاصة و deux places كاين. 40. هذه شحال درنا له حسين بلاصة؟ 40 وال deux places 60,000 خوتنا. grenat ال mauve ال beige كاع الالوان. مرحبا بكم خوتنا. نروحوا للحانوت deuxième حسين. خوتنا الكرابه تاع 15 mille راهي disponible، الكرابه تاع 15,000 راهي كاينه، خير كبير خوتنا، خير كبير كاين. ها حانوت deuxième خوتنا، ها هو تخرج من الهيه تدخل لهنايا. ها شو الله يبارك ما شاء الله، عندنا ال matelas غير 65. مرحبا بكم خوتنا. شورى خوتنا تاع 350 راهي disponible في ال rose وفي البيج وفي البوردو. ها حسين، marron وال beige وال rose وال bordeaux، quatre couleurs خوتنا راهي disponible. شحال درنا يا حسين؟ 350 la haute qualité خوتنا في البروكار. اروحوا للمحل وشوفوا البضاعة خوتنا. خوتنا 3 pièces تاع كوزينه، وحده كبيرة وزوج صغار، 120,000، 120 mille. والاشكال كاين خوتنا الله يبارك، انواع واشكال. هاهي الشاف كفاية، هذه هوم. مرحبا بكم خوتنا. هاهي تاع الكرواسو كفاية منايا، عندك تاع البلوط كفاية منايا كاين، الشوب هذه كاين خوتنا. مرحبا بكم. شو الله يبارك، هاهي طبسي فرشيطه كفاية منايا تاع سيدنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان خوتنا. هاهي. عندك 3 pièces salle de bain 70,000 في السندس خاوتنا، حاجة la haute qualité. 3 pièces 70، 3 pièces ب 70 راهي كاينه disponible في المحل خاوتنا. هاي ما شاء الله. عندك ال tapis تاع 250 خاوتنا، 2 mètres sur 3، راهو كاين منه تاع القضيفه. عندنا tapis couloir في ال 3 متر حسين، في ال 3 متر شحال درنا له؟ 150 الف وحده ب 150 خاوتنا. 3D في الخشين، الهبوب والشبوب خاوتنا، 150 الف، 150 mille فقط. ها 150 mille فقط مع وزارة العرائس خاوتنا، مع وزارة العرائس. مرحبا بكم خاوتنا. porte-chaussures كفاية تبق مازال كاع منهم خاوتنا. هذو ال porte-chaussures هذوما كاع كاينين منهم، كاع كاينين منهم باذن الرحمن. يجوا غدوه يلقاو حسين. ها 80. 80 من هذا خاوتنا، هذا تاع الصداق. زوج دفات. ها porte-chaussures خاوتنا، حب porte-chaussures حب بوف، شحال درنا له حسين؟ 200، 200. 200 الف خاوتنا، كاين منه. زوج ب 150. الشورى تاع زوج ب 150 راهي كاينه منها كذلك خاوتنا، راهي كاينه الكمية خاوتنا، زوج ب 150 والحلوز. وكاين هذا couleur، deux couleurs كاين هذا. deux couleurs فقط حسين، deux couleurs فقط خاوتنا. Les rideaux خاوتنا تاع deux panneaux، 3 pièces خاوتنا، deux panneaux مع ال voile، شحال درنا له حسين؟ 270 او disponible. تاع les toiles خاوتنا 3 pièces شحال درنا له؟ 260 راهو disponible كذلك خوتنا. هذه عريضة هذه، ها شو الله يبارك ما شاء الله. deux panneaux 1,20 1,20 مع ال voile 2 متر 50، قلنا 260 mille. شو الله يبارك ما شاء الله في ال gris 260. عندك تاع القلوبه خوتنا بالدونتيل، هذا كاين منه حسين؟ كاين منه خوتنا 270 الف، 270. 3 pièces، 3 pièces خوتنا. هاي الله يبارك ما شاء الله. 200 هذا في العريض هذا. deux panneaux 1,20 1,20 200 الف، deux panneaux 1,20 1,20 200 mille. الله يبارك ما شاء الله في ال galaxy. ال métrage دوك نروحوا لغير هذايا خوتنا. ال housse imperméable في ال deux places شحال درنا حسين؟ 110. 110 خوتنا، 110، 110 mille. الله يبارك 1,60 على 1,90. Les chandeliers خوتنا 3 pièces 100 mille حسين، 100,000 خوتنا، 3 pièces ب 100,000 في الرخاء يدهش مع وزارة العرائس خوتنا، 3 pièces ب 100,000 فقط. ها والله drap تاع الفيتنام نهار الاثنين يكون موجود خوتنا. drap تاع الفيتنام اللي سقسي عليه راهو disponible يوم الاثنين باذن الرحمن يكون disponible في المحل. مرحبا بكم خوتنا، نحبكم في الله، نحبكم في الله. رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي جواجله داخل marché نور. 45 المتر، 45 متر حسين خوتنا. هذا عجبكم بزاف خوتنا، 45 le mètre حسين يجي شباب تحت قضيفة الهواء. ها شو الله يبارك ما شاء الله. ها deux panneaux، deux panneaux خاوتنا من هذا الله يبارك مع voile كيما هكاك يخرج هبال خاوتنا، يخرج هبال باذن الرحمن. ها ال blanc cassé يخرج هبال مع حسين في ال 2 متر. حسين يديروا 2 متر في les panneaux، 4 متر يجيهم هايل خوتنا. 2 متر يجي مستف خير من المتر ونص، خير من المتر ونص وخير من المتر وعشرين. ها الله يبارك. حبة طاقة كبيرة ولا طاقة صغيرة حسين؟ كي تبليا يجي ولا أروع. شو الله يبارك ما شاء الله. ما نريدو يجي حسين. شو الله يبارك ما شاء الله. سلعة لوز خوتنا، سلعة لوز 45 للمتر خوتنا. ايه قد ما التبلية قد ما يولي هايل خوتنا. الله يبارك ما شاء الله. 45,000 للمتر، 45,000 للمتر. عندنا هذا ال bâche soldier ويشد 60,000. ال bâche خوتنا فيه 2 متر 50، 2 متر. هذا 2 متر، 2 متر. هذا 2 متر 60,000 خوتنا. واجد دوقة عندي غير علق 60,000 bâche تاع بالكون ما شاء الله. والواجد خوتنا كاين، اللي حب الواجد راهو disponible. 180,000. هذا le lin، vrai le lin، 180 في ال 3 متر. شو هذا واش نشوف؟ هاو في ال à carreaux كذلك، ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك، ديما منورين. à carreaux هايل ثاني، فيه motif قوة قوه، الله يبارك. بارك الله فيكم خاوتنا، انتم ثاني نورتوا المحل، مرحبا بكم خاوتنا. هذا خلاص. نورتوا المحل، نورتوا اليوتيوب، نورتوا الفيسبوك، بارك الله فيكم، نحبكم في الله. deux panneaux 150. هذا كاين منه حسين؟ كاين، صبنا منه حبه، صبنا. خوتنا، هذا deux panneaux 100، 150، 150 الف. هذا deux panneaux خوتنا في ال simple، ما شاء الله. شحال درنا يا حسين؟ 150 الف، 150 خوتنا، 150 mille. ال mauve وال moutarde وهدايا 150 الف والحلوز. هذا واش كاين pour le moment حسين، هذا واش كاين خاوتنا اليوم، هذا واش كاين اليوم خاوتنا. رانا متواجدين في البليده، ولادي يعيش، حي الجواجله، داخل marché نور خاوتنا. خلاص هذه كامل. شابه بزاف، نعاودو نجيبو. واسمها حسين هذه؟ فيولا شابة. فيولا، الله يبارك، تاع اسبانيا هذه حسين. اسبانيا. اسبانيا هاي، الله يبارك. دخلت هذه خلاصت صح. ما فهمتش علاش ما تريبونديش في ال live فيسبوك les commentaires. commentaire تاع كنا نهضروا نفهموا في الناس على كذايا les rideaux كيفاش، شحال يجوا فيهم، شحال ما يجوش. يسمى دوكا هذا وين راني راح نبدا نريبوندي. جاوبني خويا، coffret تاع ستيبرمان ما كاش منها، كاين غير تاع الفيات. خويا نهار الحد ما تخدموش؟ ما نخدموش نهار الحد. شحال التوصيل تيبازا؟ شوفي بحثي في la page، بحثي في la page يقول لك شحال التوصيل تيبازا. عطيلو غير واسمو، عطيلو غير وين تسكني كذايا منا بالضبط، يوري لك ويقول لك شحال التوصيل. مرحبا بكم ونحييكم ناس تيبازا. شريت عليك زوج housses نفس اللون، نقدر نبدل؟ مرحبا بك، ماشي مشكل، ارواحي بدلي. نهار السبت وقتها تفتحوا؟ نفتحوا على 9 خاوتنا، 8:30، 9. ال centre commercial يحل على 8:30، 9. حنا رانا فاتحين بإذن الرحمن. شحال بارك الله فيكم خاوتنا، نحبكم في الله، ربي بيرزقكم من الحلال يا رب. بارك الله فيك، اللهم امين. الله يبارك، ديما منورين. couvre-lit كاين؟ les couvre-lits كاين، الهبوب وشبوب. بارك الله فيكم خويا. شورة تاع 350 في الازرق؟ لا لا، ما كاش في الازرق. اصبر الخميس ان شاء الله ولا الجمعة ان شاء الله يكون كاين arrivage باذن الرحمن. سربيته كبيرة مع الصغيرة disponible، كاين تاع 220 تاع باكستان وعندنا تاع 120 الف تاع la Chine. باذن الله arrivage تاع caniche باذن الرحمن يكون كاين. ما شاء الله تبارك الرحمن، هايلين، بارك الله فيكم. توصيل مستغانم ثمن للكيلو؟ والله ما فهمت. ابحثي في la page يقولوا لك الثمن وكيفاش يتعاملوا. والله ما على بالي تاع الولايات كيفاش يتعامل معاهم. سلام، ورينا les rideaux تاع الكوزينه. les rideaux تاع الكوزينة ومن الحانوت deuxième. غدوه باذن الله نطلع لكم التصاور تاع الكوزينه، ولا دوك شوية نطلع لكم les rideaux تاع الكوزينة اللي باقيين، ماشي مشكل كاع، دوك نطلع les photos. وين جايين المحل خاوتنا؟ بليده، ولادي يعيش، حي جوجلات، داخل marché نور، داخل سوق النور خاوتنا. اللي ما يعرفش يدير marché نور في ال Maps يخرج له باذن الرحمن. شكرا لكم على كاع الدعم اللي راكو دايرينه لنا، بارك الله فيكم خاوتنا، نحبكم في الله. والتوصيل خاوتنا 58 ولايه، la commande تكون عبر الفيسبوك خاوتنا، عبر الفيسبوك. بارك الله فيكم خاوتنا تاع اليوتيوب، شكرا على الدعم تاعكم، بارك الله فيكم، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله.